السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ برك عواشركم، كي دايرين وليداتكم؟ كي دايرين نتومايا؟ اليوم مشيت للعربية ومع صباط الشتا وداكشي. شوفوا الربيع كيفاش داير. وملي مشيت للعربية بغيت نخرجكم معايا باش نتوما تشوفوا هاد المتبعين ديالي، تشوفوا هاد الخضار وتشوفوا هادشي تاع الربيع وتشوفوا هادشي غزال اللي عرفتي كاع ما تسخيط تجي من عندهم. وهانتوما شوفوا الربيع، الورد، هاد البقيلات يرعاو. شوفوا هما في الغابة، في الجنب ديال الغابة. وتابعوا معايا المتابعين ديالي، هانتوما فين مشيت نديكم معايا. وهمكم ملكة راكبة على الحمار. هانتوما هداك العود انا قلعت التوت. هانتوما شوف، هانتوما هاتي ناكلو التوت. البارح ماشي اليوم، عاد تحملي اليوم، البارح هادي تحملي الفاطرة. ايوا هانتوما وتابعوا معايا المتابعين، ادخلوا عندي، عندي محتوى زوين ديال الطياب. وكانت عندي قناة ومشات ليا، درت لي واحد خيتنا عطيتها الجيمة وداتها ليا. ودابا درت واحدة اخرى، دابا درت شي درت ملكة الإدريسي، سميتي وكنيتي. ومرحبا بكم، دخلوا عندي وديروا لي جيم. المساعي سميتو المشاهدين ديالي. ايوا هانتوما تبعوا ادخلوا عندي، مرحبا بكم. نازله في عربيه راكبه على الحمار وتندور تنتسارى. مرحبا بكم عندي يا المشاهدين ديالي. انا تندير المحتوى ديال الطياب. دابا غندير لكم النمره ديالي، اللي بغاني شي واحد قريب ليا بغاني نطيب له انا في الرباط، نسلا والرباط انا ساكنه والرباط. شوفوا الفرشة، شوفوا الطبيعة كيفاش دايرة. انتم المشاهدين، حنا دابا في الزرع، جالسين واقفين في الزرع. هانتوما شوفوا كي جات الدنيا غزالة خضرا، غزالة ديال شي بلاد اتاي تحطوا وتجلسوا وتنغموا عليه وتجلسوا تفكروا في شي حاجة زويونة. شنو تديري دابا انت يا الشريفة؟ انا اختي كنقلع التوت. وتتبيعي ولا تديري به؟ كنقلعو كنبيعو. تبارك الله عليك. هاد الشجرة غرسها انت راسك؟ غرسها من راسي وكبروا وكنقلع منهم التوت. ما عليك، تبارك الله عليك. وكي دايره العربيه هنا؟ زوينه، الطبيعه زوينه عندكم هنا؟ زوين اختي الطبيعه. ولفتي هنا؟ انت مثل المدينه زعما؟ ها؟ انت مثل المدينه؟ انا بنت المدينه وتزوجت في العربيه وبقيت في العربيه. تبارك الله عليك. وقاده في العربيه فيها شمس؟ كنحلب كنمخض كندير كلشي. تبارك الله عليك لاله. ايوا الحق وقول انا مراه صراحه كلشي نديرو. انت راجلك فلاح؟ انا راجلي فلاح، عنده الخيل، عنده داكشي الخيل، يركب الخيل، عنده ولادي تا هما كيركبوا على الخيل. تبارك الله. واختك عندي بوحدك؟ لا راجلي انا عنده 4 العيالات. هاي هذا راجل، هذا في عربيه واخد 4. هما اللي مدينه يقولوا لهم؟ ايوا كله على شقد. هما اللي ما يقدوش 4 وحده تغلبهم. ولا قدو الله يعاونهم. تبارك الله عليك لاله. ماخذ وما عندك هانيه؟ هانيه علاش مالها بالراس ورقد على شي حاجه الله يعاون. هم عليك. شي واحد بنات عيلة المدينة ما تيبغيوش الرجال يتزوجوا عليهم. ايوا لا قسم الله بغى يتزوج تمنعيه، ما يمكن. انا ما نخليش بعدا. ايوا اختي ما عنديش مشكل. ما عليكش اختي والله، عندك وليدات معاه، عندك كل شيء. يتزوج ضيعيه. واش نضيعوا؟ انا ماشي مراه. واخا ولا بغى هو قاد يدير 4، قاد يدير 5، قاد يدير اللي بغى هو كاع، مثلا كاع واخا ال5 راه ما كايناش. ويخصو يدير العدل بيناتهم. ماشي ما كايناش، وين 4 راه كاينه، الشرا راه كيعطي 4. ما خاص بنادم يدير عاوتاني الفراق بيناتهم، خاص يتهلا فيهم كاملين. تهلا فيهم مالهم مهلين الحمد لله. الله يخلي لكم، الله يخلي لكم. ولا وحده ولادها الحمد لله، ما خصنا حتى خير. الله يخلي لكم. امين يا رب. تقلعي بالوحده؟ كنقلع بالوحده وكندير في الشبكه وكنخرج نبيع. تبارك الله عليك. دابا راه بعته وجيت دابا كنعمر باش نخرج نبيع. باقي دابا تي حمار، باقي يزيد حمار ياك؟ كنقلع انا حمراء. ها هي حمراء وزوينه، اللي باقا خضره كنخليها.
يا لا بنات عيدات العربية تبارك الله عليهم الصراحة. يعني شي حاجة الله يعاون. لا الصراحة يولي يسهل عليك. شكرا. جنب جنب جنب. وأنتم المشاهدين تابعوا معنا. ندير فيديو. واخا كاين العمج شتا ناقصه. قطعي واحد. المشاهدين انتم ديال نخرجوا تنخرجوكم معنا. مرحبا بكم في الطبيعه. اليوم حنا خارجين في الطبيعه. مرحبا بكم. هانتوما تشوفوا الجبال كيفاش دايره وشوفوا الدنيا كيفاش دايره. شوفوا هاد النخلات تبارك الله كيفاش دايرين. بقاو يطوالو يطوالو تا الفوق عاد داروه. انا جاي. صعيبه الدنيا هنا. دابا خلي معاهم. خالك راه مني. بغيتي يحرجوا بتاكتور. راه تاكتور في الورا. راه هو. دابا راه كيحرق القرع. تبارك الله. تا ترجعوا ثاني نجي نصورها موجود ان شاء الله. الغليمه هي حتى تسرح حتى هي. شوف الجبال كيفاش دايره. وانتم احنا خرجناكم تشوفوا انتم الطبيعه وتشوفوا داك الشيء خضار. البقره هنايا تشوفوا دايره الدنيا. شوف وزايره الدنيا هنايا. يلا سعاد نمشيو. لا تعب بحال سميتي هنا. انا صعب واحد. شي زريعه ديالها دابا هنا. زريعه ديالها كانت قديمه وكتموت كل عام واللي ما كيحرثهاش يخليها قريضه. زوينه. زوينه هي صالحه لاي حاجه. اي حاجه اللوجان كلشي. تعمري بيئتي كتطلع زوين الحرشه. بحال كانت عاوتاني المعده. يلا قل عويله شي دير لنا شي خبزه حرشه. يلا شنو نديرو. تبي الواد حيت حداكم هنا داكشي علاش عندكم بروده. يلا نمشيو للواد ونجي نصوري. يلا لا اسمي ما ترجعوا هنا عاوتاني. رجعوا لطريقنا. انا من هنا نمشيو. مشيش من هنا ما نخرجش. لا نمشيو. هذا الفراج هذا. وانتم المشاهدين احنا في الفراج. انتم هذا الواد ديال الفراج.
زوينة، جري عليها. تبارك الله يا ربي. خايفة الصغار، شوف بحر زايدين. عليك احنا نشدهم تهبط. طب اقطع. المشاهدين والسارحة غادي بها هيديها دابا للزريبة حتى الصباح ان شاء الله عاد يخرجها. نتوما شوفوا الوليدات الصغيرين شحال زوينين. هي دابا في كريتوس. شي بلايص زوينة زعما نوار. هانتوما شوفوا الغابة كي دايرة غزالة. هذا الطريق ديال مكناس. شو من اللي شو سير دابا سير. قطع.